وبشك بالموضوع. معلم ليش؟ ليه؟ سيدي رهاب حلاوي. A few moments later. شو سوى له تلميس؟ لا وين تمليس؟ ما تمليس. شو؟ حمام زيت. حمام لا، زيت. لا تمليس حمام زيت. حمام زيت ابيض. انزين برسم ده. يلا بنشوف. يلا شوف اوف ضبطه ابن عمي. هذا طويل كذا. ما يخصك. الحين بوديه الغسيل مراوي نتيجة شله. انت ليش بتربع شو؟ شله ودا شله. انت ليش خايفان عنك؟ ما بعرفك بلاش. شله الحين نبى نشوف النتيجة. خلكم للنتيجة، اهم شيء النتيجة. رقدوا كيف صار اللي فوق؟ يلسوا يكفيك الكرسي؟ يكفيك؟ كيف ستايل كيف؟ ها؟ يلسوا يلسوا اشوف. قم اوف. يلا قم غوزه. شوف تعال شوف النتيجة. ايه والله لا، قسم بالله لا. ود الذي شوف. لا قسم بالله لا. انت ذوق ابو شباب ما مسخرة، والله ما بدخل البيت. والله حلو والله حلو. يا اخي شيخ خوزه ما يجيب خوزه يا اخي. والله ما يخوز، كيف يخوز؟ صبغ والله صبغ والله. والله ابو بيتنازع. والله اوكي والله. شوف سلفي اخوي على اخوي. يا ابوك تمسخر صح؟ تعال شوف فيك. والله حلو قسم. والله حلو. والله العظيم. تقول عش مال والله ما ديك. بدخل البيت اليوم. تقول عش والله حلو. يلا ودوا. انت اخوي شو مسوي؟ غدا عشاء شو؟ نفس الشيء نفس اللون. غرف انزل مكبوس غرف. والله يلقى ريحة شعرك. ريحتكم هذا بسبوسه. شو صوته؟ والله عادي نزل طلبات بالكنافه والعدس في راسك. Got him. والله راويك النكتة. والله راويك. دواك. حلقي عين كل مكان راحت. كل مكان راحت والله. جو قاتل. جو عد بطني يتكلم بطني. قاتل. بتعرف سلامات. والله يجي والله. يا تعال اشوفك تتدخن وما اعرف شو ليش؟ حبيبي بطلع وياك حبيبي والله. تطلع انت بتطلع وياي؟ والله بطلع يا وياك. عمي روح. ليش؟ نحط عش دياي على راسك وتطلع وياي انا؟ روح. ما يضحك انزين. يضحك. تعال ستر. قلنا اوكي والله. اوكي صح؟ والله اوكي. يلا الحين كذا تعال عادي. يا هلا ومسهلا، يا هلا ومسهلا. الله يستر. هلا با. مرحبا. سلام. علاوي، شو مرحبا أخبارك؟ با، ايش حالك وين با؟ انت؟ موجود؟ من يومين وين انت؟ عند اخوي اليوم واقف. ها؟ عند اخوي. شو الاخبار؟ انا من مسوي شعرك كذا؟ ياهل ياهل ترى ياهل ها. ليش تسوي شعرك كذا؟ لحظة شوي با، اصبر. ليش تسوي شعرك كذا؟ با لحظة. يقصوا علي الراس. با. ما تفاهم ماشي. لحظة با. اطلع برا. والله. طلع برا. والله با. ايه كلمة كلمة. لا لا اصبر با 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 اصبر. زين انا راويك ابو شنب، والله راوي. زين خلاص. سويت مشاكل لين علاوي. مشاغل ليش؟ علاوي راغوم البيت، ابوه راغم البيت عشان صابغ شعره اصفر. خلاص عندي اسود انسانه. ما ظني يا اخي. بس انا عندي اصفر وايد اخوي. شوف شوف شوف. بالزيده. انا اشتري جديد. كفك عيل، خله لين باكر. قبل يا لقوم. غبت يا علاوي. قسم بالله اليوم بيغيب مني، والله ناش من رقاد ان ابوي راي يغني والله. والله العظيم بس شوفي. والله ابوي راي يغني، والله ابو شنب والله. لا والله ما غيب صبغ غيب صبغ. صبغة خلاص. ما بروح انا قلت لك والله ما اروح اليوم لما تصبغها والله. والله يا خاف من ابوك ها علاوي؟ والله العظيم لا حرام ولا اكيد اكيد بيطلع برا من الرجال. فضيحة يا ريال ما يشوفني. والله انا احس انه okay، ليش خوسته ما اعرف. ابو شنب لا تخليني بعد اصمم بكف. okay جون سينا، okay. والله ما امزح. okay جون سينا، okay. لا تكلم رقو بابا خلاص. صبغة صبغة اسود كلب. okay اسود صح؟ خلاص بس يجي وايد اسود. خلاص اقول لك قلنا غصب عليه بيخلي عنده روح. اسود بعد شو تبغى؟ يلا بس ساعة غصب عنه. ابو شنب ضبطه. تذكر هذا يوم شو اسمه مال البترول 180 مالي منو بيتباع. هذا ذنب 180 ماله وش والله فيه؟ ما في نسيان ولا قسما بالله 180 هذا ما في ماسكره. شوف كلينكس ابو شنب. شوف وين كلينكس؟ هذا موجود والله. الحين بتقابل العرب الحين. الحين بتقابل نعم. نشفه. هذا ما يعرف انه ابوي الله يغني. نشفه وين فوطه؟ استوي وايد اسود ابو شنب. وايد اسود وين فوطه؟ زين تضحك وين فوطه؟ شوف كيف سوينا لك صح. ايه والله لا يا ابني ناس تسخروا يعني كذا جوكم صح؟ لا غيره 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 اسرع غيره غيره لا يتبصر يا اخي طلع غيره يا اخي ما مسخرة ابو شنب ما وقت مسخرة غيره وين هذا وين؟ غيره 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 ابو شنب ما وقت مسخرة غيره. بلدك جلس صارون جلس سقط صارون والله العظيم سير برا سير سير برا 180 مالي منو بيتباع سير برا مال بترول ما مال خيب خيب خلاه اصفر عاد ما والله ما بروح ابو شنب كلمة يا اخي كلمة يا اخي كلمة منك قسم بالله ما مسخرة يا اخي براشيني براشيني استوى براش. لا تمسخروا كذا لا تمسخروا. A few moments later. واخيرا بيرد برد اسود واخيرا. نعم مبروك. ونحط ليه ذا الفلبيني انا براوي. اي واحد هذا كان هنا ايوه سوى انا انت okay. ايوه والله انت okay. ايوه قبو قبو. علاوي شو اللون؟ اللون حبيبي اسود. اسود؟ عليهم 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 عليهم. تعال شوف تعال. شوف اللون الجديد شوف اللون الجديد. شوف اللون الجديد. خالطين ليه سبع الوان سبع الوان. سبع الوان. لا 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 شوف شوف يلا اغسل اغسل. مبروكين مبروك مبروك علاوي مبروك. يلا يلا غسل. هات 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 سؤال. شو تبغى؟ مشط مشط. لا لا مبروك علاوي مبروك. عندك مبروك علاوي مبروك. مبروك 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 جماعة. مبروك ولا مبروك اسود. لا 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 ما قربتك ولا شو عندومي شو. اغسل اغسل بعد خوز. لا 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 وين خوز بعد. وين بابا وين؟ بعد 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 خلو خلو. خلوا. اربع الوان، اربع الوان، اربع الوان. كيف كم لون صابغين؟ كم لون؟ اربع الوان مخلينا، اربع الوان. مفاجأة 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 مفاجأة. ايش في صابغين؟ كويس كويس. طاقة في العلاوي هذا ولد عمي. كم لون؟ كم لون صبغ؟ كم لون؟ ها؟ كم لون؟ شو كم لون؟ صبغ أربعة. أربعة؟ ايه أربعة. والله تصفى. استوى أخضر ليش أخضر؟ بنفسجي قايلين. ما اعرف كيف سوى اللون. انت راوو كيف اللون. تقدم تقدم بس. بس خلها اشوف. بس خلها اشوف، خلها بس. خلها اشوف الجامعة، خلها اشوف. خلها اشوف الجامعة. وغنى. خلها اشوف الجامعة بالعمي قبل. شوف اللون، شوف اللون. يا اخي وين الشعب وينه؟ مسخرة صح؟ انا ما اسوي شيء. ولد عمي ها؟ ابو شنب ما مسخرة يا ليش؟ بس وانت فرحان بعد ها؟ فرحان ها؟ فرحانين ها؟ بموت والله يا اخي. بقول لكم شيء، انا ما يعرف راس علاوي وين، قدام ولا ورا. عدو. بطابوقه. قسم بالله بطابوقه نصحت يا ابوي. اليوم ندخل بيت الرعب. جاد دحدوح؟ افا ريال انت. انا ريال نعم. يلا شو اخاف منه هذا؟ يلا ابغى دحدوح روح يا اخي على المسخره. A few moments later. دحدوح يا اخي ما حد، ما حد، ما حد. روح دحدوح. لا والله روح روح روح. اقول لك يا اخي لا تخليها. تعال دحدوح، انا مخيبت. افا دحدوح روح دحدوح، ما حد هنا. هو خيبان. دحدوح دحدوح دحدوح. تعال دحدوح. Why are you running? Why are you running? دحدوح ما السلام. تعال تعال. انا ما بتكلم. يقول لك ذا مسوين فيه سبايسي راحوا فيها. يقول لك كباب مفروم علاوي بالعافية. ها كوشة. هذا الكباب، هو ذا الكباب ها؟ اوكي. والله ماي، والله ماي. يا سلام. كيف يعني كيف؟ أكل. اوه sorry، اسمح لنا. بالغلط اسمح لنا. الو. يا سلام، تجهيزات يا اخوي. ما قادر اتحمل، تراني ما قادر اتحمل. اوي اوي، يوعان. لحم ني هذا. يوعان. شو يوعان؟ هذا بعور بطنك. عادي. لا لا ما عادي. هو قال لي ما يعور بطني، يعور ولا لا؟ ما يعور، ما يعور. قال لي ما يعور. لا لا ما عادي، ما عادي يعورك. اثرطه؟ لا لا. وابوي يعور؟ لا يا رد رد.